بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض سبحان الله. أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. سبحان الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. سبحان الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان الله. سبحان الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان الله. صدق الله العظيم. सब हजरात दुरूद पाक पाओ